تخيلوا لو انتهى العالم وبدأنا عالم ما فيهوش قوانين. وده اللي عملوه في المدينه اللي احنا هنحاول نخشها بعد ما الدنيا باظت هناك. جمعوا بعض وقرروا يعملوا قانون ان مش هيبقى فيه اي قانون وكل واحد حر يعمل اللي هو عايزه. فهل الفكره دي نجحت ولا الدنيا باظت اكتر؟ مين؟ وانا في طريقي للمدينه ملهاش قوانين لقيت البنزينه الغريبه دي تقريبا بنزينه او كانت بنزينه. الوضع بصراحه مرعب. بسم الله، انا خايف ادخل، يا ترى فيها حد؟ تحسوا في زومبي هيطلع، تحس ان جوه لعبه والله. تعالوا بقى نخش. ايه ده؟ يا نهار ابيض، تحسوا الحيطان فيها رسايل. ايه الكلام ده كله؟ في ايه يا جماعه؟ بسم الله. يا نهار ابيض، هو في ناس عايشه هنا طيب ولا ايه؟ مش فاهم. في بتاع كلب وقطط وكلاب هنا اهو، بطاطس وحاجات. الموضوع غريب قوي بصراحه. تعالوا بقى نطلع. يعني هم عاملين ما شاء الله السور تعديه كده. فكرة خايف دي قليلة. أنا سمعت صوت حاجة بتتحرك. إيه اللي كسر الباب كده؟ يا نهار أبيض، إيه ده؟ لا أنا خفت. سمعت صوت حاجة بتتحرك. المكان مش مطمئن. تحسوا فعلا أجواء نهاية العالم. إيه ده؟ المكان ده بيعملوا فيه حاجات مش منطقية. المكان ده لو عامل كده، امال المدينة نفسها اللي من غير قوانين دي عاملة ازاي؟ دي مفتوحة، الواحد خايف ايه تقع بيه بصراحة. اقول لكم ايه، لا انا قلبي مش قادر بصراحة اقعد اكتر من كده. المهم يلا نكمل ونحاول نوصل المدينة من غير قوانين. يلا بينا. بعد عناء وصلت البلد اخيرا، البلد اللي ما فيهاش قوانين. فتعالوا نشوف انعدام القوانين ده قدامه على فين. يلا بينا. ده الجبل اللي بيميز المدينه اللي بيقولوا عليها اهو. اول حاجه لقيتها جاد از لاف. بس انا اللي استغربته ان دي طالما مدينه من غير قوانين، فان اول حاجه تيجي قدامي ان هم بيذكروا ربنا. في فطره فعلا ان ربنا جواه. المهم تعالوا نكتشف المدينه ونشوف فكره انعدام القوانين دي موداهم على فين. المفروض ده صندوق البوسطه يعني. وده اول كومباوند يا جماعه زي ما شايفين الناس عايشين فيها. بيقول لك هنا دي ملكيه خاصه فما ينفعش اعدي السور ده. بيقول لكم هنا خلي بالكم في تعابين. المهم ده مدخل البلد عموما. فتعالى نخش جوه نشوف حياه الناس عامله ازاي. بس يا جماعه زي ما شايفين دي المدينه فعلا. وضع المدينه غريب جدا، غير ان الجو حر بطريقه مش طبيعيه يعني. يقول لك في مكتبه. نشوف ايه مكتبه المدينه دي. انت تحس ان هي عباره يعني مدينه خردة قوي في نفسها كده، ما تفهمش في ايه. انا عاجبني قوي التلفزيون ده. الواحد بقى يقعد كده ما تشوفش حاجه بقى. وهنا الست بتقول لي خلي بالك ما تقربش من بيت حد قوي عشان ممكن يزعلك. ناس تعبانه خالص بقى. ما يقول لك بقى بلد ما فيهاش اي حاجه، كله عايش في الضاله يعني. المهم تعالوا نكمل نشوف المدينه هتودينا على فين. تريد سيركل، دايره التجاره. فتعالوا نشوف تجاره ايه اللي بيقولوا عليها. المفروض هي دي يعني. مسز جودي، سيده البضايع. ايه ده؟ حاجه كده غريبه الشكل. ايه كلمه المراوح دي؟ ده جو ماد ماكس قوي بقى، فيلم ماد ماكس والحاجات دي كلها. بصوا. المهم تعالوا بقى نكمل نكتشف هذه المدينه. بصوا يا جماعه المكان ده غريب قوي. بصوا بحس ان انا ايه في اجواء نهايه العالم هنا في امريكا. مش عارف اخش طيب يعني ومفتوح. ماد ماكس قوي يا جماعه. عرفنا ان مفيش قوانين. طب انتوا بتعملوا ايه هنا؟ انا مش عارف. انا قلقان حد يطلع لي فجاه يعمل فيا حاجه يعني. دي الفكره يعني. تعالوا بس نخش نشوف كده ايه ده. ياه، بوتاجازات من زمن الزمن يعني. مولدات بقى. شاف يعني خلاص بقى رجعنا لعصر المولدات تاني. ما خلاص ما فيش بقى عالم بلا حياه يعني. ما فيش حضاره يعني. حتى الراجل طلع الست. همشي ايه ده. How's everything? DNA by the way. Your name is DNA. وهنا عم DNA بيقول ان هو عايش الحياه اللي بيتمناها. بيصحى براحته، يلبس براحته، ما بيفكرش في اي حاجه غير الحاجات اللي هو عايز يعملها. واهم حاجه انه ما بيدفعش ايجار، بس بنزين مولد غالي. الراجل ده العجيب ده اسمه DNA يعني. هو بيقول لك مدينه ما بيدفعش ايجار. الراجل طبعا عايش بدون قوانين، فيلبس اللي هو عايزه يعمل اللي هو عايزه كده يعني. كل واحد ليه دماغه برضه يعني. ناس تانية لو عايشه في بلد من غير قوانين هتعمل حاجه تانية خالص يعني. تخيلوا لو انتوا عايشين في بلد من غير قوانين، ايه اول حاجه تعملوها؟ اوتيل نهايه العالم. تعالوا اوريكم. ده الاوتيل ودي الاوض زي ما انتم شايفين. تختار بقى اوضه من الحاجات دي كلها. هنا ده مكان الحمامات. في شكل الشاور عامل ازاي. شاور بقى وحركاته كله زي ما شايفين. بجد اجواء نهايه العالم فعلا. في جيم اهو في المدينه. المطبخ بتاع الاوتيل. ممكن الواحد يلعب تنس اهو زي ما شايفين. ده ملعب جولف تقريبا اهو. ده عنده شغل عنده حاجه بيقعد هنا. ده الريسبشن هنا. ويلكم. مفيش حد بصراحه.
ده واحد من اكتر الشواطئ تلوثا. الشط ده زمان كان مصيف للناس الاغنياء، سبحان الله. البحر ده كانت الناس بتنزله فعلا، كانت بتحب ميته يعني. ريحه المكان صعبه فعلا، ريحه ميه مالحه وميه مجاري في نفس الوقت. ايه الكنبه الجميله دي. فالمنظر بصراحه بشع. بص الارض بتغوص جامد قوي. يا لهوي يعني، حتى يعني ميه شكلها يعني لا تطاق. معرفش في حد ممكن ينزل في الميه دي ولا لا دلوقتي بصراحه. يلا المرجحه الموحوده، بيانو في نص البحر، اكتر شط موحود في العالم. هو ده بقى المكان الترفيهي بتاع المدينه. لك تريدنج بوست، المفروض ده محل يا جماعه، بس المكان يخوف قوي بصراحه. فري باركينج. فري باركينج ايه بس؟ هو في حاجه هنا بفلوس اصلا؟ ما اعرفش ازاي الناس عايشه في الحر ده. في والله العظيم اللي انا شفته النهارده ده خلي الواحد يحمد ربنا على نعمه الحياه ونعمه الاكل. ما اعرفش ان انا مش لاقي سوبر ماركت واحد هنا، مش لاقي بق ميه يعني. يا جماعه ده بيت احد المواطنين برضو هنا. المفروض كنيسه يا جماعه، تشيرش، كنيسه. عاملين جيفت شوب، عاملين في المدينه جيفت شوب او مكان سيفونيرز وهدايا. بيورز اوف دوجز. في كلاب يا جماعه. الراجل اهو طلع لي. اوكي ثانك يو. بص يا جماعه ده بقى مكان الهدايا بتاع المكان. بس بصراحه المكان زي ده مش مريح بالمره، مكان صعب، مش مريح، متعب نفسيا. الناس دي فعلا حياتهم مهما كانت صعبه، ايا كانت الظروف اللي مروا بيها، لدرجه ان هم ينتقلوا مكان في نص الصحراء ويعملوا الحياه اللي هم عايشينها دي ويبعدوا عن الحضاره والمدينه. هم اختاروا ده بارادتهم بتاعتهم، بس في ناس كتير عايشه الوضع ده ومش بارادتها. واللي انا خايف منه ان البشريه تخش في طريق ان احنا كلنا نعيش في الوضع ده ومش بارادتنا. هل تتوقعوا البشريه رايحه للاتجاه ده؟ شاركونا يا جماعه ارائكم. اشوفكم فيديو جديد من مدينه بلا قوانين او مدينه بلا حياه بصراحه.